الدروس ديال البكالوريا اللي هو الاتصال لا كونتينيتي. نبدا بواحد النشاط بسيط مهم وصغير لتكون اف دالة عددية معرفة بما يلي: اف دو اكس يساوي اكس أس 2 ناقص واحد سور اكس موان 1 بوغ اكس ديفيرون دو 1، والاخرى و اف دو 1 ايكالا 2. الوغ دابا السؤال المطروح هو احسب لا ليميت دو اف دو اكس لوغسك اكس طون فيغ 1. باش ممكن تحبسوا الفيديو وتحسبوا هاد لا ليميت، انا ندير لكم ديريكتومون الجواب. ندير الجواب: لا ليميت ديال اف دو اكس اكس يؤول الى واحد يساوي لا ليميت دو اكس ناقص اكس أس 2 ناقص واحد على اكس ناقص واحد يساوي صفر على صفر، اللي هو شكل غير محدد. فورما ديتيرميني. عندنا بزاف ديال الاشكال غير محدده، فاش نلقاو شي شكل غير محدد نطبقوا شي علاقه ولا تنديروا شي ميثود باش نحيدوا داك لا فورما ديتيرميني. المهم دابا عندنا واحد الخاصيه اللي هي متطابقه العامه، نعوضوها هنا باش نحيدوا هاد لا فورما ديتيرميني. اش غنديروا ديريكتومون؟ يعني لا ليميت ديال اكس أس 2 ناقص واحد على اكس ناقص واحد لوغسك اكس طون فيغ 1. اش غيساوي لنا؟ يساوي لوغسك اكس طون فيغ 1 اكس ناقص واحد عامل لي اكس زائد واحد، غنختزلو باكس ناقص واحد هنا وهنا. اش غيبقى لينا؟ غيبقى لينا ديريكتومون اكس زائد واحد لوغسك اكس طون فيغ 1. اش يساوي؟ الا عوضنا دابا ما كاينش فورما ديتيرميني، ممكن نعوضوها نلقاو جوج. عوضنا هنا واحد زائد واحد غيساوي جوج، وبالتالي اش يساوي؟ يساوي لنا الصوره ديال ديك العدد. نستنتج ان اف داله متصله في النقطه في حاله اذا وفقط اذا كان لا ليميت دو اف دو اكس lorsque x tend vers x0 يساوي f de x0. نقول في هذه الحالة أن f دالة متصلة. نقول أن f دالة متصلة في النقطة x0. دابا نمشي نعطيكم تعريف ديال الاتصال، تعريف سهل وبسيط. المهم نعطيكم تعريف ديال الاتصال. دابا تعريف définition. لتكون f دالة عددية معرفة دالة عددية، نقول أن f دالة متصلة في النقطة x0 إذا كان لا ليميت دو اف دو اكس يؤول الى x0 يساوي الصورة ديال داك العدد كيساوي لنا واحد ال اللي كينتمي ل r، بحيث هاد ال خص يكون فيني، سيتادير ان نومبر عدد حقيقي، ما يكونش بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. دابا هذا هو التعريف. عاوتاني دابا نعطيكم واحد المثال باش pour juste fixer les idées. المثال ممكن تاخذوا شي ورقه ولا شي دفتر تكتبوا فيها هادشي كامل. عندنا الى خدينا مثلا هذا المثال اف دو اكس كيساوي اكس اس 2. اثبت ولا ادرس اتصال الداله اف في النقطه x0 يساوي واحد. باش نثبتوا الاتصال ديال هذه الداله اش خصنا نديرو؟ نطبقوا التعريف. اولا نكتب لكم التعريف ديال الاتصال. تعريف تنقولوا ان f داله متصله في x0 اذا فقط اذا كان x يؤول الى x0 يساوي f دو x0 كيساوي واحد l ينتمي الى r. هذا هو التعريف اللي عطيت لكم في الديبار. المهم دابا عندنا f دو x هنا كتساوي x أس 2. نطبقوا ديريكتومون العلاقه. يعني اش نلقاو؟ ليميت ديال f دو x يؤول الى واحد x0 هنا
كيساوي واحد كتساوي لنا ليميت ديال إكس أس 2 لوغسك إكس طون فيغ 1 كيساوي صفر أس 2 اللي هي صفر. وعاوتاني خصنا دابا نحسبو الصورة اف دو زيرو. عندنا اف دو زيرو شحال تساوي؟ زيرو أس 2 يساوي زيرو، يساوي هنا اف دو زيرو كيساوي واحد ال. هاد ال اللي لقينا حنا هنا هو صفر، ينتمي إلى ار، وبالتالي اف دالة متصلة في النقطة زيرو، وبالتالي الدالة اف متصلة في النقطة x0 اللي هي هاد النقطة x0 يساوي واحد. صافي. المهم دابا درنا التعريف والمثال، غنمشيو عاوتاني لواحد الخاصية مهمة. خاصية ندير لكم خاصية مهمة، هو الاتصال، هي الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. اولا نبدا بواحد نشاط بحال الاول. نعتبر الدالة f المعرفة بما يلي: f دو x كتساوي x أس 2 ناقص 1 pour x supérieur égal à 1، وعندنا x 1 sur 1 moins x pour x inférieur ou égal à 0. هنا 0، هنا inférieur strictement à 0. السؤال عاوتاني، السؤال نكتب ديريكتومون السؤال: احسب ليميت f دو x عندما يؤول x إلى 0 بلس، والليميت ديال f دو x lorsque x tend vers 0 moins. هذا هو السؤال. ممكن عاوتاني تحبسوا الفيديو وتحسبوا هاد لي دو ليميت. انا غنمشي ديريكتومون ندير لكم الجواب. بالنسبه للليميت الاولى غنحسبها: الليميت ديال f دو x يؤول الى 0 بلس يساوي الليميت ديال x أس 2 ناقص 1 x طون فيغ 0 بلس يساوي موان 1. اش تنعنيو ب 0 بلس و 0 موان؟ نشرح لكم هاد القضيه ديال 0 بلس و 0 موان. مثلا الا خدينا واحد المعلم هكا فين كاين الزيرو، عندنا الزيرو هنا، عندنا الزيرو فهاد اصل المعلم. يعني فاش تنجيو من هاد الجهه تنقولوا على اليمين، يعني جينا من اليمين، وعلى اليسار هنا كاين 0 بلس، وهنا عاوتاني كاين 0 موان. يعني تنجيو من جهة اليمين ولا من جهة ديال اليسار. هنا جينا من جهة من أدغوات يعني بلس، لقينا واحد. عاوتاني عندنا واحد البروبليم هنا اللي هو x سوبيريور ايكال زيرو، يعني هاد الجهة، وعاوتاني x ستريكتومون مكاينش الزيرو هنا. فاش نبغيو مثلا نحسبو الصورة ديال العدد زيرو ما يمكنش نحسبوها هنا. علاش؟ حيت مكايناش في الدومين ديال الديفينيسيون. صافي. يعني دابا المشكل فين كاين؟ خصنا نفهمو هاد لي دومين دو ديفينيسيون، حيت هاد الدوال اللي تسماو لي فونكسيون ديفيني بار دو بارتي، يعني معروفين على طرفين، الطرف الاول الطرف الثاني. ممكن نكتبو هاد المجال على الشكل 0 بلس لانفيني، وعاوتاني هاد الثاني ممكن نكتبوه على الشكل 0. خص الزيرو في الحاله الثانيه يتحيد. علاش؟ حيت ما كاينش. صافي. ستريكت عندنا هنا ستريكت. لقينا واحد كيساوي اف 2. الا حسبنا اف 2 0 فين غنحسبوها؟ ما يمكنش نحسبوها في الثانيه حيت كلا ما كاينش الزيرو، يعني نحسبوها هنا. يعني اف 2 0 شحال كتساوي؟ موان 1، يعني غتساوي لنا اف 2 0. وبالتالي ومنه اف متصله في النقطه x0 كتساوي لنا 0. عاوتاني نمشي لا ليميت الثانيه، هذه الاولى. عاوتاني الثانيه هنا ليميت
ديال f de x pour x tend vers 0 moins كتساوي la limite de 1 sur 1x moins 1 كتساوي إلا عوضنا هنا الزيرو x هنا كيقول إلى 0 موان إلا عوضنا مثلا هنا 0 نلقاو واحد على واحد موان 1 يعني غنلقاو 1 موان 1 باردون كتساوي لنا عاوتاني f de 0 ومنه كنقولوا ومنه f متصلة نفس الشيء متصلة في النقطة x0 هنا نسيت واحد الحاجة اللي هي على اليمين والثانية متصلة في x0 x0 هنا عندنا كيساوي شحال كيساوي 0 على اليسار. دابا عندنا الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار ديال النقطة عطينا نشاط. دابا نكتب التعريف ديال هادشي كامل كيف ما درت في الاول التعريف ديال الاتصال. غنكتب لكم التعريف ديال الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. تعريف définition بالفرنسية définition يعني باش نكتب تعريف هنا تعريف تما ديال la continuité à droite et la continuité à gauche لتكون اولا f دالة معرفة على لتكون f دالة عددية خاص تكون عددية هنا عددية معرفة على المجال من نوع عندنا x0 بلس الفا خاص تكون دالة اولا تكون معرفة على المجال من نوع x0 بلس الفا. علاش غنكتب لكم علاش هنا في واحد التمثيل مبياني. مثلا الا خديت هنا x0 فاش نحسب الاتصال في ديك النقطة خاص تكون اولا الدالة معرفة على هذا المجال x0 من هنا نزيد شوية يعني فاش نقول جاية من اليمين يعني خاص تكون الدالة اولا معرفة هنا صافي في هاد لي بوين يعني تلقى واحد الانترفال هنا اللي هو x0 بلس الفا معرفة على المجال من نوع x0 بلس الفا. اذا نقول ان f دالة متصلة على اليمين النقطة على يمين النقطة x0. متى نقول أن f دالة متصلة على اليمين النقطة x0 إذا فقط إذا كان عندنا x0 بلس ممكن نلقاو جوج ديال لي دو نوتاسيون جوج ديال التعابير مختلفين ممكن تلقاوها بلس هنا ولا x supérieur à x0 تكون x supérieur à x0 دو لا فونكسيون f de x خاص تكون بحال التعريف الاول تعطينا f de x0 و ميم طون خاص تعطينا واحد l اللي كينتمي ل r يعني هذا خاص يكون فيني سي بون. دابا هذا هو التعريف ديال لا كونتينيتي لا ليميت او بيان لا كونتينيتي ا droite. لا كونتينيتي ا droite دابا نمشي لا كونتينيتي ا gauche. لا كونتينيتي ا gauche نفس القضيه خصنا تكون الداله معرفه على المجال من نوع. دابا نعكسو خصنا نبدلو هذا المجال نلقاو هنا x0 خص يكون x0 موان الفا بلس x0 عفوا خص ندير عاوتاني هنا x0 ينتمي ل r وعاوتاني الفا بوزيتيف يعني كينتمي ل r بلس. هنا الا نقصت واحد الفا بوزيتيف ل x0 نمدد المجال شويه هنا نلقاو عاوتاني واحد المجال هنا خص تكون الداله معرفه على هذا المجال باش نقولوا انها من اليمين
جايه من اليسار، باردون من اليسار. يعني هنا خص ندير على على اليسار، على هذا المجال موا الفا. عاوتاني نقول ان اف دالة متصله على يسار، على يسار النقطة x0 إذا وافقت، إذا كان الليميت هنا خصني نبدل عاوتاني هنا موا، وعاوتاني هنا خصني نبدل بانفيريور. خص تكون هنا واحد، خص تكون اف دو اكس خص تساوي اف دو اكس 0 كالا ان سيغتان ال كي ابارتونون اللي كينتمي لار. يعني دابا اش درنا التعريف ديال الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. الخاصية المهمة في هذا التعريف هذا، التعريف في هذا التعريف ممكن نديرو هنا تعريف جوج. الاول التعريف الاول، الخاصيه المهمه، خاصيه ان تنقولوا ان اف متصله في ديك النقطه. خاصيه نقول ان اف داله متصله في ديك النقطه. مثلا نقول ان اف متصله في النقطه x0 إذا وافقت، إذا كان الليميت ديال اف دو اكس على اليمين كتساوي لنا الليميت ديال اف دو اكس لوغسك اكس طون فيغ اكس 0 على اليسار. على اليمين تساوي لنا على اليسار تساوي واحد ال ينتمي الى ار. نقول في هذه الحالة أن اف دالة متصلة في النقطة اكس، في النقطة اكس 0. يعني درنا دابا نقول أن اف دالة متصلة. هذه هي الخاصية المهمة في الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. ندير لكم دابا واحد بحال المثال الاول. لقينا ان الليميت ديال اف دو اكس فاش تيقول اكس الى 0 كيساوي، لقيت واحد. الى عقلتو مزيان ان كتساوي واحد. الليميت ديال اف دو اكس لوغسك اكس طون فيغ 0 بلس هنا و 0 موان كيساوي في نفس الوقت 0 موان، يعني تتساوى. وبالتالي وبالتالي اف دالة متصلة في النقطة في النقطة x0 اللي هي 0، في النقطة x0 اللي هي 0. دابا ندير لكم واحد التمرين تطبيقي، تطبيقي لهذا الشيء اللي درنا دابا. تمرين تطبيقي تطبيقي نكتبها ماشي مشكل. دابا عندنا تمرين تطبيقي. نعتبر الدالة f